ازاي تحسب العائد الحقيقي لأي عقار بالأمثلة والأرقام مش بالكلام؟ شوف كده معايا ولاحظ الفرق بين الكلمتين دول. يا فندم العائد 8%، يا فندم هيطلع لحضرتك 56 ألف درهم سنويا بعد خصم كل حاجة. دي الحسب. الفرق هنا ثقة، والثقة عمرها ما كانت بالكلام، الثقة دايما بتيجي في الأرقام. خلينا نحط مثال بسيط ونفصله. عميل اشترى شقة ب 850 ألف درهم، بتتأجر ب 6500 درهم شهريا، يعني الإيجار السنوي كام؟ 6500 في 12 يعني 78 ألف درهم. لو حسبنا العائد الإيجاري الإجمالي اللي هو الجروس ييلد، هنقول 850 ألف درهم على 78 هتطلع تقريبا 9.17%. نحسب بقى النت ييلد العائد الصافي. نفترض ان في مصاريف سنويه 5000 درهم صيانه، 4000 رسوم اداره، 2000 تامين وخدمات، مع فترات الفراغ هتبقى مثلا شهر، ففي خساره 6500 درهم. اجمالي المصاريف دي كام؟ 17500 درهم. يبقى الدخل الصافي كام؟ 78000 ناقص 17500 هيديك 60500. يبقى العائد الصافي 850000 على 60500، النت ييلد هيبقى 7.1 7.1%. وده الرقم الحقيقي اللي العميل المفروض يعرفه. انت كوسيط هتستخدم الحسبة دي في ايه؟ تقدر ترد بثقة على سؤال وانا هكسب كام. تقدر تقارن بين مشروعين بعين الخبير مش البياع. تقدر تبني ثقة مع العميل وتخليه يحس انك مش مجرد وسيط، ده انت مستشار مالي بعين عقارية. ودي أسرع طريقة تشرح بيها للعميل. رقم 1 قيمة الشراء، رقم 2 الإيجار السنوي المتوقع، رقم 3 المصاريف السنوية التقديرية، رقم 4 العائد الإجمالي والصافي، رقم 5 فترة الاسترداد أو ROI، يعني رأس المال هيرجع له بعد كام سنة. مثلا 850 على 60500 يعني حوالي 14 سنة. خلي بالك العائد مش رقم ثابت، ده بيختلف حسب السوق والمنطقة. المشروع اللي عليه خطة تقسيط لازم تفصل فيه الحسبة. العائد في فترة الدفع بيساوي صفر، العائد بعد التسليم بيبدأ. وفي مستثمرين بيحسبوا متوسط العائد على مدى 5 سنين عشان يشوفوا العقار ده يستاهل أجمد فيه فلوسي واحبسها ولا لا. الخلاصة لما تفهم تحسب هتعرف توجه صح، ولما العميل يحس انك فاهم بالارقام مش هيسيبك غير لما ينفذ معاك. وده مش بس بيع، ده علم. في الحلقة اللي جاية هندخل على فصل مهم جدا في إدارة العقارات، البروبرتي مانجمنت. يعني ايه وازاي الوسيط يشرح للعميل دوره بعد البيع، وازاي العقار ما يبقاش هسل وجع دماغ. تابع السلسلة لان اللي بيكسب من العقار هو اللي بيعرف يديره بعد ما بيشتريه.